يقول الرفيد الشاعر المعروف محمود السجايا، لا مدحته قالت القيفان صح الله لسانه، لا ذكرته جاتني الامداح من كل النحايا، وين ببدا في كرم ولا سطر ولا رزانه، يا دعير مجعل ما تبسيك ترفات الصبايا، شاعر ثبت مكانه يوم كل له مكانه، في الشعر تشهد له الشعار وكبار الدهايا، وفي الكرم يشهد لابو نايف على طيبه زمانه، والشجاعه وارث مجد يرقيها العلايا، سمعت جدوده تصدر لي على قوليه ضمانه، من بني عم توردها على حوض المنايا، عزوة ما تاخذ من المجد غرس من اسمانه، هم بني زور البعير انفرد زده من السرايا، يطرحون الفارس المغوار من صهوة حصانه، الغزو شافوا الحنوة على رجاب المطايا، انكفوا ما حصلوا غير المذلة والمهانة، والله اني ما مدحته لاجل ادول العطايا، بس اشوف مدحته واجب علي ذمها ومانه، والسلام اختام والرضوان من رب البرايا، لا كسبت رضا جيري للملك فالاوضاع زانه، سلامتك. مرحبا ما لشت من القبلة همزون الرفايا، واستناض البارق اللي يعجب العين المعالة، بالرفيق اللي يسوق الطيب وجزال التحايا، هقوته عليا وربي للوفا ساقه وعانا، البيوت اللي اكتست بالطيب ما ترجع عرايا، بالشموخ اللي عربي الباس لولو سنديانا، ولا حكم تلقاف يا ابن عقاب من كل الزوايا، لا غرابة وانت جزل الشعر في يدك صول جانا، وانت يا فالح رفيق انت انطح كبار القضايا، لا بد اللازم وكل يبدي بشوره وشانه، عزري فزعته تروابها كبود الضمايا، بيرقه بالطيب والوقفات رزه في بيانه، من بني عم تقاد حروسهم عز وحمايا، مجدهم في صفحة التاريخ ما حرك كيانه، خصمهم من وقعهم خلي تعشاه الحدايا، لا بتماهم بمن قوم الضعافة والجبانة، ربعنا اللي في الحورة القوم قد سووا سوايا، كل رمح في صفوف أخصامهم خض بسنانه، وانت يا فالح كسبت النعم في كل المزايا، طيب مجد وطيب راس ولك مع الشعار خانة، والبيوت اللي اكتست بالطيب ما ترجع عرايا، بالشموخ اللي عربي الباس لولو سنديانه.